bienvenue sur High Channel Activité Féminine. مرحبا يسكن على شانينو. سعير ثماشينت حملة غاد خيضة مي والسيناريو أمشي رفدوغ. تاقي لا كيستيون تساكن تقريشين يما نسنت أمشي رفدوغ أمشي راه حفظه. تبعمت هاد لا فيديو ياكي على لافان اتواليمت بلي داينا كوي سهلن. دي تازوارة أتدبمت أمرسوم الكاغذ une feuille de papier. أتطراسيم فلاس des différentes lignes. Une ligne sinueuse ou bien une ligne courbée, des lignes zigzag, des lignes droites. أتسيم تثنتي تبعمت لا ماشين. لا ماشين ني أستكسمت الخيط إلا كانت الخيط في السينيث. أترفدمت البي بريسور أتسقممت في السينيث كنت أكن أرى ثرس أفلا لينيني تراسيمت وتبذوم تتسلحويم تماشين سلعقل. Même si تروحو مثلا ليكول ناغ ان سونتر دو فورماسيون ذواكي ليكزارسيس امزوارو اكنتي تفكن استيني مثوي سعر المعنى ذا شو ثواكي مي سي تري امبورطون لا لين دروات لا لين زيكزاك سي تري امبورطون ديال الخياطة باسكو اثن تحويجم فيغ لا سويت. أتعاودمت أتبعمت لا ليني نظام سلعقل أتسيمت أتسرحمت في ماشين تنكنت أكنت يكس وكوكروني أدنوال على لين زيكزاك. لا لين زيكزاك ولا نتسات ساعة أزال ديال الخياطة. في سينيت ثرس على بوانتني أترفدمت البي بريسور أدورمت الكاظ نكنت وتكملمت مي قريبة دورمت على بوانت أتلحمت سلعقل وأدورمت وتكملمت. La même chose pour la ligne sinueuse ou bien la ligne courbée. La ligne courbée pour débutante أتوعر شوية mais avec le temps avec l'entraînement أتوغال أكنتي سهل. Bien sûr toujours il faut s'entraîner toujours.
عاد نعاود pour la ligne courbée. entraîner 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 باش تقيمتي بواس تقيمت 10 ايام تقيمت 15 يوم بعد سينيمت ونسينا ونحفظها راه ونزمير راه ولاش الحاجة اسميسو نزمير راه il faut toujours s'entraîner. toujours le même exercice تكيس الكتان. c'est pas obligé عندنا الكتان غلاين باش نحفظ يس n'importe quel tissu ذا قديم ذا قندور ذا قديم ذا تنيزم ونحفظ يس. il faut éviter le tissu extensible هكا ماكي دي لا فوتو باسكو واقي واعر شويه الخياطه سورتو في بيبدان il est débutante d'ailleurs لانت ميم لي ماشين تيتخيضينها. اماكن كنتي دنيغ ادم تفهم ثان مورسو تيسو تخاسيم فلاس لي ميم ليني تخاسي في الكاغ les lignes droites, les lignes zigzag, une ligne courbée. أتنفيلي في لا ماشين أستغمض الخيط إلى كانت الخيط في سينيث وتخيضمت نورمال أتسيمت تبعمت لي لينيني. toujours avec la ligne droite. نسيي تزيد نتابع سلاعقل كان سلاعقل على ما نبوظ على لافان. un oral à la ligne zigzag toujours un sage تيسينيثا في لا ligne. bien sûr إلا كان نكس الخيوط يكون زيادة باش تجيني هنا نبداو سلاعقل باين نبوظ على بوانتني ان ساج تيسينيث نسحبس تيسينيث نرفد البي بريسور غاد ندور الكتاننا ونكمل الخياطة توجور من نبوظ على بوانت نروح ستاويل نصوب تيسينيث انا في البي بريسور ندور ونكمل. باقي نستخدم فولونت ماشي نتما قريبه نعوض على بوانتني.
Même chose pour la ligne sinueuse. نسقم تيسيني سفلى لا ليني انسيتي نتابع سلعقل كان كاير مليح في الكتان تقيدي كان دا قيدي سلعقل وجبدالة toujours la même pour à la fin. toujours نكس الخيوط زيادة زدت نعاود لا ليني سينيوز jusqu'à la fin. ثورة نهضر في لي بوين داري. لي بوين داري شاك ديبي الخياطة نخدم ان بوين داري، تروح شوية لزداد دوار شوية لدفير ودوغالو رزداد تكملو الخياطة. ما إلا قرصان د الخيط ناخذ كفاية من لاكانيت توجور اتوغالص البوان داغي. هاكي باغ اكزومبل لي قرصت د الخيط ناخذ كفا لاكانيت توجور انوال غار دفير دو 1 لا 2 سنتيمتر نخدم بوان داغي ونكمل الخياطة. Bien sûr, toujours il faut enlever les fils. Point d'arrêt à la fin. J'espère تعجبك de la vidéo ياكي. ما إلا تعجبك تخدم ممتاز لايك كومونتي متزيد ممتاز ابوني لاشين باش دياوض وين إلا ندا جديد.
Dans les prochaines vidéos غنزارك يواشو ملاقط لي لينياكي ونولي عند les différentes bases de la couture. Abonnez-vous. Merci. Bye bye.